برنامج طارق مول 2 في موسمها الثاني، وخليك صاحي. انت جيت على فقرة الجنطة. أول واحد يجاوب الرقم صحيح يفتح الجنطة فاله بالسيارة. إن شاء الله إن شاء الله. على وجهك ترى. ألو سارة. ألو. صاحية؟ صاحية. يلا عطوها الجنطة وإن شاء الله تكون من نصيبك الجائزة الكبرى. 97. مبروك مبروك. تعال أبو خالد. كفو كفو. علي الغانم ايش يعطيها؟ يعطيها السيارة هذه. مبروك مبروك عليك السيارة. شكرا الله يبارك فيك. تستاهلين. كفو. شكرا شكرا. مبروك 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 السيارة.